شوف تضافر الاجور، c'est-à-dire le soutien. Bien sûr. هكذا حبيت تقول، بالسيف عليهم، بالسيف عليهم. اللي قادر يقول ضد يجي ضد، يخرج بها يقول ضد. هذا واش يا يخرجوا يقولوا ضد، ولا كاين زوج ولا ثلاثة يجيو يقولوا لا ما ناش حابين يكون هاي يخرجوا يقولوها. ما ينجموش يقولوها لان ما تصيب عليه والو. C'est un homme compétent، honnête، خدام، يحب الوطن. واش ما تحبش هادشي ولا ما تحبش هادشي؟ Ça veut dire راك حاب نوليو الامور المعوجه. A few moments later.